المتحف المصري بالتحرير هو أقدم متحف أثري في الشرق الأوسط، يقع في قلب العاصمة المصرية القاهرة. عمره أكثر من 120 سنة. كيف نشأ المتحف مرورا بالفترات الزمنية من البداية حتى النهاية؟ بدأت الحكاية في سنة 1822 لما العالم الفرنسي شامبليون فك رموز حجر رشيد، ومن هنا بداية علم المصريات، وبدأ الناس يعرفوا يقرأوا اللغة الهيروغليفية، ومن هنا بدأ حجر رشيد يفتح علينا فتحة ما يعلم بها إلا ربنا، وبدأ الناس تيجي من جميع أنحاء العالم عشان ياخدوا آثار بلدنا. مين هم الناس دي وكان بيجوا ليه؟ الناس هي محب الآثار، جميع التحف الحرامية اللي كان بيبيعوها للمتاحف، والعلماء اللي شغالين في الآثار، كل دول بدأوا ييجوا لمصر علشان ياخدوا الآثار. واستمر الحال من سنة 1822 لحد سنة 1835. كان العالم كله يستقبل الآثار المصرية لحد ما ظهر شاب اسمه رفعت طهطاوي. كان في أحد زياراته للمتاحف الأجنبية شاف كمية آثار مصرية فغار على بلده وعلى آثار أجداده، فرجع لمصر وعمل ثورة وراح اشتكى لمحمد علي باشا. فتحرك محمد علي وأصدر مرسوم، وأهم ما ينص هذا المرسوم هو تحريم التجارة في الآثار وإنشاء مصلحة تسمى هيئة الآثار المصرية، ويكون رفعت طهطاوي هو رئيس هذه الهيئة، ومصادرة جميع الآثار. وبسبب إن الآثار كترت فقرر يعمل مكان يحط فيه الآثار ويجمعها، فكان في مكان عند الأزبكية وأطلق عليه متحف الأزبكية، وكان تحت إدارة يوسف أفندي. بس ظهرت المشكلة إن القائمين على حفظ الآثار حطوا الآثار في متحف الأزبكية من غير حصر ولا عدد، فكانت النتيجة إن الآثار كانت بتقل. أبسطها لك، يعني أنت لو قدامك طبق كشري مليان على الآخر وجيت أنا من غير ما أنت تاخد بالك خدت معلقة، هتحس بحاجة؟ وتاخد معلقة واحدة ليه؟ من هنا والشفا خد الطبق كله. وجه بعده خلفاء محمد علي، وفي فترة عهد عباس الأول تم تخزين القطع الأثرية في قلعة صلاح الدين، وبعدها ب3 سنين جه ضيف مهم جدا وهو الدوق ماكسيميليان والي النمسا، وراح زار الآثار في قلعة صلاح الدين، فعجبته القطع الأثرية. فعمك عباس قول له خد الهدايا دي كلها ليك، وخد كل الآثار الموجودة في القلعة. ولو زرت النمسا هتلاقي مكتوب على الصالة اللي فيها الآثار المصرية قطع مهداة من ماكسيميليان، اللي هو مش جايبين سيرة مصر، يعني ماكسيميليان ده وارث عن أبوه عن أجداده ما واخدينها مننا. نرجع تاني نفكر نعمل متحف، فظهر شاب على الساحة اسمه أوجست ماريت، وفعلا عملوا متحف سمي بمتحف بولاق، ويعتبر أول متحف رسمي علشان بدأوا يسجلوا ويرقموا القطع. بس المشكلة اللي ظهرت عندنا إن المتحف كان موجود على النيل، وطبعا فيضان النيل جه. كان والي مصر هو اسماعيل باشا، وقال له انا هحط الاثار عندي لحد ما تشوفوا مكان تاني، ونقلوا الاثار من متحف بولاق الى قصر اسماعيل باشا. وبعدها اختار ماريت مكان المتحف الحالي، ومات ماريت سنة 1881، واللي جسمانه موجود لحد الان في ساحة المتحف المصري بالتحرير. واعلنت وزارة الاشغال العامة عن مسابقة دولية لتصميم المتحف، واللي هيكسب ويفوز بالمركز الاول هياخد 1000 جنيه. وما اقولكش الجنيه كان زمان كان بيعمل ايه ولا ايه. واتقدم 87 اقتراح لحد ما تم اختيار تصميم المهندس الفرنسي مارسيل، واللي صممه على الطراز الكلاسيكي الحديث، وبدأ وضع حجر الاساس للمتحف سنة 1897، وتم افتتاحه في عهد الخديوي عباس حلمي الثاني سنة 1902. وكان في البداية كان المتحف فيه 8000 قطعة، وازدادت بقى بمرور الزمن حد ما وصلت لأكتر من 160,000 قطعة، ومتكون من دورين. الدور الأرضي بيحتوي على الآثار الثقيلة، بينما الدور العلوي بيحتوي على المخطوطات والمنحوتات. واتعمل المتحف على مساحة 15,000 متر، ولم يتحمل المتحف المصري كمية القطع الأثرية اللي وصلت لأكتر من 160,000 قطعة، مما دفع الدولة إلى إقامة متاحف أخرى مثل المتحف القومي للحضارة المصرية، واللي مجهز بأحدث الأجهزة لعرض المومياوات الملكية بالشكل اللي يليق بتاريخهم وحضارتهم.
أهلا بكم في المتحف القومي للحضارة المصرية في الفسطاط. هو واحد من أكبر متاحف الحضارة في العالم وفريد من نوعه في أفريقيا والشرق الأوسط، وخصوصا في مواسم السياحة الدنيا بتكون زحمة جدا، وكل مرشد سياحي ماشي بالجروب بتاعه ماشيين نخبط في بعض، والدنيا بتكون حر جدا، وبالتالي لازم نعمل متحف كبير جديد واللي هو المتحف المصري الكبير. ولكن هيظل المتحف المصري بالتحرير فاتح أبوابه لجميع الزوار، ولكن بحمل أخف.